كل يوم الصبح تقوم من النوم تفكر هو البنزين بيغلى ليه؟ ايه السبب ان كل يوم نلاقي اسعار البنزين بتعلى بتعلى بتعلى؟ وايه السبب ان كل فترة نلاقي الدولة بترفع في البنزين وممكن تثبت السولر او ما تأثرش في بعض المحروقات التانية؟ الموضوع يا سيدي متعلق بسعر النفط العالمي. يعني انت في اي يوم تقوم من النوم تلاقي سعر النفط زاد، اكيد هيحصل عندك زيادة في اسعار البنزين. وعشان تفهم الموضوع ده لازم تعرف يعني ايه نفط ويعني ايه برميل النفط. برميل النفط ده عبارة عن 42 جالون. الجالون تقريبا حوالي 20 لتر، يعني تقريبا كده البرميل حوالي 159 لتر. تعال اقول لك بقى البرميل ده بنطلع منه ايه. البرميل ده بيطلع منه 19 جالون بنزين، يعني تقريبا حوالي 43.5% من انتاج البرميل كامل. والكمية دي تقريبا تمشي عربية ملاكي حوالي 450 كيلو. وبيطلع منه كمان حوالي 12 جالون ديزل، يعني حوالي 23% من قيمة البرميل. الكمية دي ما تمشيش عربية نقل حوالي 60 كيلو، بالإضافة ل4 جالون كيروسين، يعني حوالي 9.5% من البرميل. ولتر زيت موتور على لتر زيت تقيل اللي بنستخدمه في الشركات الخاصة بتوليد الكهرباء وتحلية المياه. وشوية أسفلت على زفت على قار على شوية حاجات منيلة اللي بنستعملها في عزل المباني ورصف الطرق. ويتفضل لنا شوية غاز كده يطلعوا لنا حوالي 12 اسطوانة غاز. وآخر منتج هيكون موجود البتروكيماويات، ودي بنستخدمها بشكل كبير جدا في حاجات حساسة قوي زي العدسات اللاصقة، القلب الصناعي، والشامبوهات، المطهرات، وإطارات السيارات. حاجات كثيرة بنستخدمها في البتروكيماويات لا حصر لها. تعال أقول لي بقى إيه السبب البنزين بيغلى ليه؟ أنا قلت لك السبب في الأول إن كمية البنزين اللي بيطلع حوالي 43% ونص من قيمة البرميل كامل. يعني ده معناه إن أنت الكمية اللي موجودة دي تقدر تشتغل بيها بشكل محدد، وده طبعا لازم يتناسب مع سعر البرميل في الفترة دي. يا سيدي سعر البرميل ده بيتغير من يوم للتاني بسبب حاجات كتيرة جدا ممكن تأثر فيه. لو في حرب، في بانديميك زي اللي حصل مثلا في كورونا، أو أي مشكلة ممكن تحصل ما بين حدود سياسية بين دولة والتانية، ده يأثر بشكل كبير جدا على برميل النفط في العالم. لو بصينا دلوقتي على مثلا المشكلة اللي موجودة في روسيا، إن أمريكا ودول أوروبية عملوا حجر على روسيا إنها تطلع البترول بتاعها بره، فبالتالي حصل مشكلة كبيرة جدا في إنتاجية البترول. ده هيسبب في إن السعر هيزيد. تعال أقول لك بقى سؤال مهم جدا، هو فعلا سعر البرميل يستاهل الرقم ده اللي ممكن يوصل لغاية 150 دولار قيمة البرميل الواحد؟ هقول لك يا سيدي، في الدول الخليجية سعر البرميل ما بيتكلفش عليهم 5 دولار. طيب أمريكا ما تبيع زي الناس وتبيع بنفس السعر اللي موجود في العالم؟ لا، مش هينفع، لأن في عندها حاجة اسمها البترول الصخري أو النفط الصخري. النفط الصخري إنتاجيته كبيرة جدا، ممكن تغطي احتياجاتها وتصدر بره. أمريكا دلوقتي بتستورد حوالي 7.9 مليون برميل نفط يوميا، بالإضافة إن روسيا تعتبر من الدول الكبيرة جدا اللي بتصدر البترول بتاعها، قد يفيض عندها حوالي 4.7 مليون برميل يوميا. فده حاجة لصالح أمريكا، إن أمريكا توقف أي تصدير من بره وهي اللي تبدأ تصدر إزاي وهي عندها عجز كبير جدا؟ النفط الصخري اللي أنا قلت لك عليه من شوية. النفط الصخري عند أمريكا بيكلفها بشكل كبير جدا في استخراجه، لأن طريقة استخراجه مش زي النفط العادي اللي احنا عارفينه. التكلفة عندها في بعض المناطق توصل ل 30 دولار للبرميل الواحد، وطبعا في بعض المناطق التانية يوصل لحوالي 120 دولار لاستخراج البرميل الواحد. فطبعا السعر اللي موجود في السوق دلوقتي لا يتناسب ابدا مع المكاسب اللي هي عايزاها. فمهم جدا انها توصل سعر برميل النفط انه يوصل ل 1000 دولار. هي بتفكر في كده، ان كل العالم يتوقف عندها الانتاج وهي اللي تبقى مسؤولة عن انتاج البترول للعالم. ان شاء الله يوصل ل 1000 2000 دولار مش مهم، المهم تكون هي المنتج الاول والاخير للبترول. طيب ليه الاكل بيزيد وليه الخضار بيزيد وليه المنتجات التانية بتزيد؟ ده جشع تجار. الدولة لما بتزود على البنزين بس، اما للسولر وبقية المنتجات مثبتاها. وطبعا كل الناس اللي شغالين في السوق او الشركات اللي بتشتغل او عربيات النقل اللي بتنقل بتستخدم الديزل او اي منتج تاني غير البنزين. فانت بتزود يا تاجر ليه؟ ايه السبب ان انت تزود حاجة ما عليهاش اصلا زيادة؟ نرجع تاني، لازم يبقى في رقابة من الدولة طبعا على التجار ان هو ما يعليش السعر ابدا ولا يوصل بالشكل الغريب ده للمستهلكين.
مهم قوي ان احنا نفهم نقطة اخيرة، ان طبعا مهما زادت الاسعار لازم نهتم جدا ان احنا نختار المنتج اللي يناسبنا، ما نجريش ورا الحاجة اللي سعرها غالي على انها نظيفة، ولا نفكر ان احنا مع زيادة الاسعار نجري بسرعة على الاسواق ونشتري كل حاجة عشان نقدر نخزن. دايما لما تلاقي ارتفاع في سعر في حاجة معينة على طول قاطع الحاجة دي. النقطة الاخيرة والمهمة جدا بالنسبة للناس اللي بتحب الاستثمار، عايز تستثمر في النفط، تعال اوريك حاجة مهمة جدا ونشوف يعني ايه استثمار في النفط. بص يا سيدي، ده بالنسبة للمؤشر الاسعار الخاصة بالبترول على مستوى العالم. برميل النفط بدأ مثلا خلال الشهر ده من 101 وبدأ يزيد لغاية 109 وأعلى نقطة 114، بعدين بدأ ينزل ويعلى ينزل ويعلى على حسب الأحداث الموجودة في العالم وارتباطه بالدولار، وفي الآخر بدأ يزيد تاني ل 106. افتكر إن أنا بقول لك إن التكلفة بتاعة برميل البترول الواحد أو برميل النفط لا يتعدى $5. طيب نيجي نبص على الأسعار على مستوى العالم. على مستوى العالم هنلاقي أمريكا محققة برضو في بعض الأنواع من برميل النفط، رغم أن برميل النفط بيختلف من دولة لدولة على حسب كثافة البرميل أو نوعية النفط، أنه يكون خفيف أو متوسط أو تقيل. طبعا المنتجات بتختلف وبيزيد عدد الحاجات اللي بتنتج من خلاله. فلو بصينا هنا للجزئية دي هنلاحظ أن أنت ممكن 106 111. تعال نشوف لدول الخليج العربي مثلا دبي 104. نبص امريكا انتاجها كتير جدا، شايفين في كل الاماكن انتاجها كتير جدا. شوف البنزين سعره كام موجود في امريكا، $3.3. طبعا ده سعر خيالي جدا بالنسبة للدول عندنا. تعالوا نبص لمنظمة الأوبك، وطبعا منظمة الأوبك بتضم بلاد عربية زي الدول الخليجية، الكويت، قطر، دبي، السعودية. طبعا منظمة الأوبك فيها كل الدول اللي انتم شايفينها دي، إيران، أكتر من دولة موجودة. يعني كل ده أسعارها من 104 107 108، دي أسعارها في الفترة دي. طبعا الأسعار دي بتديني مؤشر كبير جدا على إن خام زي البترول أو النفط مهم جدا ان احنا نهتم بالفكرة بتاعته، لانه يعتبر استثمار جيد جدا على المدى الطويل. لانه استثمار جيد على المدى الطويل، ومهم جدا ان احنا نهتم بالفكرة دي، لان لو انت دخلت هتلاقي ان هم بيشتغلوا بنظام العقود الاجلة. فطبعا ان انت اللي هو فيوتشر كونتراكت، طبعا ده بيساعد على ان انت بتشتري حاجة بسعر رخيص وتكون رابط سعرها على فترة طويلة، فمهما زاد او قل مش هتتأثر، لان انت اشتريت بسعر اللي هو الوقت الحالي اقل قيمة لي. يعتبر من أقوى الاستثمارات على مستوى العالم. لو حابب تستثمر، عندك منصات كتيرة جدا بتلعب في الموضوع ده وآمنة في كل بلد، يعني زي الكويت، عندنا في مصر بقى دبي، السعودية، عندهم منصات ومنصات قوية جدا ومحترمة وتدار من الدولة. الفترة دي فترة دسمة جدا ومن الفترات المشجعة قوي للاستثمار في المجالين دول. واجي لك بالزتونة، لو انت خايف من اي حاجة شايف ان سعرها بيرتفع، ابعد عنها. حاول دايما اختار المنتجات اللي تتناسب معاك انت، بلاش نجري ورا الترند. لو انت موجود لغاية دلوقتي ما تنساش تشترك في القناة، تفعل الجرس، تبعت لي اي كومنت عن اي حاجة انت بتفكر فيها ونعمل لها فيديو تاني عشان نقدم افكار جديدة للناس. وبرضو ما تنسوش شير للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من الناس وتستفيد. اشوفكم على خير، والسلام عليكم.